حب، صداقة، أقارب، معارف. لا تفرح إذا تجمعت عندك كل هذه العلاقات، لأن راح يجي يوم تلقى نفسك وحدك. الكل يغدر، الكل يبيع، الكل مستعد يتخلى عنك بلحظة واحدة وبسهولة. تدرون وصلت القناعة هاي الدنيا تضحك بس للإنسان السيء. كان المفروض يخلون لافتة على باب هذا العالم: احذر أن تكون طيبا. الطيبة اللي خلتنا مجروحين، الطيبة اللي خلت الناس تستغفلنا، الطيبة اللي أذتنا، اللي خلتنا نمشي ودمعتنا بطارف عيوننا. كل واحد بينا سأل هذا السؤال: أنا المو زين؟ لا حبيبي، أنت زين. وبلحظة اللي تقرر تكون مو زين راح تشوف الدنيا زينة. والسؤال الأهم: شنو اللي خسرته بسبب طيبتك؟